الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى مساء 8 نوفمبر. عندما نتحدث عن الحرب نعني بذلك ليس فقط الأمور العسكرية ميدانيا، إنما نعني الأمور السياسية، الاقتصادية، المالية، الأمور في الداخل الأوكراني، الأمور في الداخل الروسي، وهو محيط في أوكرانيا وروسيا من إرسال مساعدات عسكرية، مساعدات مالية، مقاتلين، أسلحة وإمداد، وأيضا بعض الحروب تؤثر حتى على الحرب الأوكرانية. لذلك اسمحوا لي أن أحدثكم عن بعض الأمور لكي نفهم كيف يمكن أن تؤثر هذه الأمور بشكل مباشر بشكل غير مباشر على المستوى القريب المتوسط والبعيد. سنبدأ بداية وكما حدثتكم بالأمس حول الخلاف السياسي الحاصل بخصوص الانتخابات الرئاسية بين زيلينسكي وزالوجني، وكيف يؤثر هذا الأمر على المعركة ميدانيا، حيث يحاول زيلينسكي الحصول على نصر ليحاول إجراء انتخابات ويفوز بها. طبعا أيضا بخصوص موضوع الهجوم الأوكراني المضاد، كان زيلينسكي يقول أن المساعدات لم تكن على قدر التوقعات لهذا الهجوم الأوكراني المضاد الذي حصل في 3 و4 يونيو، لم يحقق النتائج المرجوة. أيضا على مستوى المساعدات العسكرية، فنتيجة تغير التشكيلة الحكومية في سلوفاكيا ألغت الحكومة الحالية صفقة مساعدات للقوات الأوكرانية بقيمة 40.3 مليون يورو. أما في بقية الدول فقد أوعزت ألمانيا إلى شركة الصناعات الدفاعية الألمانية راينمول بإنتاج نحو 100 ألف قذيفة مدفعية للقوات الأوكرانية. أما فرنسا فقد أقرت مساعدة بقيمة 200 مليون يورو. أما تشيكيا فقد أرسلت نوعا من منظومة مدفعية للقوات الأوكرانية، ولكن لم يعرف إن كانت القوات الأوكرانية قد اشترتها على حسابها الخاص أم هي جزءا من مساعدات عسكرية. أما الأمريكيين فقالوا أن الأصول الروسية المجمدة في الولايات المتحدة الأمريكية أيد الكونغرس ذلك، ولكن يحتاج إلى موافقة الرئيس، ولاحقا ستتوجه الأموال إلى الصندوق الخاص بدعم أوكرانيا. لذلك أحبائي هذه كلها تفاصيل تؤثر بشكل مباشر في الحرب، تؤثر على موضوع الإمداد أوكرانيا بالسلاح طوال الوقت. أما بخصوص المقاتلين فهناك تقارير تشير إلى انخفاض عدد المقاتلين الأجانب إلى النصف هذا العام. كلها أمور تؤثر بشكل مباشر وبشكل غير مباشر في الحرب، وبالتالي يتأثر الميدان بذلك. كما يفرض الميدان شروطه في السياسة ويؤثر عليها بشكل كبير، أيضا السياسة والاقتصاد يؤثران بشكل كبير على موضوع الميدان. لذلك نجد كما قلت لكم محاولات أوكرانية كبيرة وضخمة في اتجاه خيرسون لاستعادة السيطرة على المنطقة هنا لمحاولة تحقيق نصر. نشهد ذلك في عدة اتجاهات في كرينكي وفي كورسونكا وفي مقابل بيتستيفني وبويما وبيشانيفكا. تضغط القوات الأوكرانية بشكل كبير، تقوم القوات الأوكرانية بقصف كبير على مواقع القوات الروسية عند هذه الطرق تحديدا، وأيضا هذه الطرق التي تمتد بين كورسونكا وكرينكي، حيث تحاول القوات الروسية إرسال تعزيزات بهذا الاتجاه باتجاه كرينكي للضغط على القوات الأوكرانية واستيعاب تقدمها والضغط لمنع مزيد من التقدم الأوكراني. استطاعت القوات الأوكرانية بعد فترة منتصف اليوم إرسال مركبات إلى المنطقة هنا، وبالتالي نشهد مرحلة جديدة من المواجهات في كرينكي. لذلك الأمور تصبح أصعب أكثر فأكثر على القوات الروسية. أمام الروس خيارين: إما حصر القوات الأوكرانية ضمن هذا الجيب كله واستنزاف الأوكران، أو سيضطر الروس لقتال الأوكران في حال استطاعوا الخرق في الغابات، وبالتالي الخرق باتجاه عدة مناطق، وهذا أمر ينذر بالخطر بالنسبة للقوات الروسية. لذلك نحن أمام مشهد مفصلي سيغير الأمور لاحقا وسيؤثر على مجرى المعارك نفسها. كذلك كل هذا الاتجاه يؤثر نفسه على باتجاه كوزاتشي، حيث تسعى القوات الأوكرانية نفس الخطة للضغط باتجاه كوزاتشي من عدة محاور، ونفس الأمر باتجاه بيشانيفكا وبويما تضغط القوات الأوكرانية. والأمر يحسن نفسه محاولات نفسها باتجاه نوفا كاخوفكا، تحاول القوات الأوكرانية العبور وباتجاه أولابليستان وباتجاه أوتشاكيف هنا. لذلك نحن أمام مرحلة جديدة من الهجوم الأوكراني، يترافق ذلك مع ضربات أوكرانية باتجاه قرم
فالأمور تتغير بشكل كبير. البعض قد لا يلاحظ ولا يعي أهمية هذه المعارك التي تحصل. أي خرق أوكراني إضافي، أي متر إضافي، مزيد من الأمتار الإضافية للقوات الأوكرانية في هذه الاتجاهات ستؤثر بشكل كبير على الروس. لذلك يسعى الروس لطرد القوات الأوكرانية من المناطق السكنية التي تسيطر عليها القوات الأوكرانية والتي تجري فيها اشتباكات في المنطقة هنا. هذا بخصوص منطقة خيرسون. أما في اتجاه زابوروجي فالمعارك مستمرة. حدثتكم منذ يومين عن تجهيز مجموعات جديدة للهجوم باتجاه فيربوفي، وهذا ما حصل. قامت مجموعات أوكرانية بالخرق باتجاه فيربوفي. كانت هذه المنطقة الرمادية تخضع للسيطرة الروسية، ولكن نتيجة الخرق الذي حصل غيرت الخريطة وعدلت عليها، أصبحت منطقة رمادية. استطاعت القوات الأوكرانية الخرق، تم التعامل مع هذا الخرق، ولكن لم تحافظ القوات الأوكرانية على وجودها هنا، لذلك بقيت منطقة رمادية. أما في اتجاه روبوتيني فالأمور هادئة حتى هذه اللحظة، حتى ساعات المساء الأولى. أما في اتجاه أوغلودار فيبدو أن الروس أجبروا على التعامل مع الخرق الأوكراني الذي حصل. كما قلت لكم منذ يومين قامت القوات الروسية بهجمات وسيطرت على هذه المنطقة. اندفعت القوات الأوكرانية بالأمس وحققت خرقا، سيطرت على هذه المنطقة وتحولت هذه المنطقة إلى رمادية. لذلك يضطر الروس اليوم للضغط باتجاه هذه المنطقة، ودفع القوات الأوكرانية للتراجع إلى الخلف. يحاولون الضغط من الجهة الشرقية، الجهة الجنوبية والجهة الجنوبية الغربية. تحاول القوات الروسية طرد القوات الأوكرانية من هذه المنطقة، إضافة إلى عمليات في شمالي بافليفكا، ولكن لا تزال الأمور غير واضحة حتى اللحظة. لم يتم إحراز أي تقدم روسي في هذه المنطقة. إذن محور أوغلودار جرى تفعيله بدقة. يعي الروس أن الأوكران يريدون قطع إمدادهم من محور أوغلودار باتجاه يوريفكا ثم نوفومايورسك ونوفو دونيتسك. لذلك تحاول القوات الروسية منع تحقيق ذلك. كما أشرت سابقا الوصول أو الفصل بين بافليفكا وميكولسكو هو أحد الأهداف الأوكرانية للوصول إلى يوريفكا، ومنها قطع الإمداد باتجاه محور جنوبي دونيتسك. أما العمليات العسكرية ما زالت مستمرة باتجاه نوفو ميخايليفكا. نشاهد ضغطا روسيا كبيرا في المنطقة هنا، نشاهد قصفا روسيا كبيرا في المنطقة هنا، ولكن حتى اللحظة لم يتم إحراز أي تقدم. أما مارينكا فقد عادت إلى الواجهة. المعارك تخاض بشكل كبير في شوارع وأزقة مارينكا، ولكن لا تفاصيل جديدة حول أي تقدم لأي من الطرفين. كراسنوريفكا كذلك نفس الأمر، مجرد عمليات قصف. أما في أفدييفكا فقد حاولت مجموعات من القوات الروسية الضغط باتجاه مواقع القوات الأوكرانية في ستيبوفي. تحاول القوات الروسية إرسال مجموعات استطلاع والضغط باتجاه ستيبوفي. تحاول أيضا الضغط باتجاه المنطقة الصناعية في أفدييفكا، ولكن لم يتم إحراز أي تقدم. تحاول القوات الروسية بداية، يعني كما قلت سابقا يوجد نحو 20,000 جندي في أفدييفكا وأكثر، لذلك لا يمكن تطويقهم بسهولة. لا يمكن تطويق 20,000 جندي، الأمر ليس بهذه السهولة، وبالتالي يجب على الروس أو كما يفكر الروس استنزاف هذا القوة الهائلة المتواجدة في قطاع أفدييفكا بشكل كامل، حتى لاحقا تحقيق الأهداف بتطويق أفدييفكا والسيطرة عليها. لذلك تسعى القوات الروسية إلى استغلال الخطة الأوكرانية القاضية بالهجوم على الجوانب، بالهجوم على الأجنحة في المنطقة هنا، وتسعى لاستنزاف القوى الأوكرانية على الجوانب، وبالتالي التفرغ للضغط باتجاه الداخل، حيث يتحصل نحو 8,000 جندي أوكراني. أما في باخموت فالمعارك مستمرة بين الطرفين الروسي والأوكراني. كما قلت لكم نحن بسباق، الروس والأوكران بسباق، ونحن أيضا كصانعين محتوى وحضراتكم كأشخاص تتابعون الحرب تشاهدون هذا السباق جميعا، ونحن جميعا نشاهده ونرى من سيسبق أولا. الروس يضغطون في الجهة الشمالية من باخموت، والأوكران يضغطون في الجهة الجنوبية من باخموت. لذلك المعارك عنيفة، المعارك ضخمة، المعارك كبيرة، الخسائر فادحة لدى الطرفين، وعمليات القصف لا تتوقف. لذلك نحن بانتظار من سيسبق أولا. هل الروس سيسبقون في الشمال أم الأوكران سيسبقون في الجنوب؟ وبالتالي تنهار إحدى الجهات ويحصل الخرق الكبير. إما تخترق القوات الأوكرانية باتجاه مدينة باخموت، أو يخترق الروس باتجاه محيط باخموت، وبالتالي يضطر الأوكران لسحب قواتهم من جنوبي باخموت.
إذا علينا الانتظار أحبائي، علينا أن ننتظر، الوقت سيكشف كل شيء. ليس علينا أن نضع توقعات، علينا فقط أن ننتظر ما سيحصل، وكل ما علي فعله أنا هو إخباركم الحقيقة دوما وبشكل دقيق وحديث. لذلك أتمنى من حضرتكم دوما متابعة القناة، الانضمام إلى القناة ودعوة أصدقائكم للانضمام إليها. أما بخصوص ما يجري في سبيرني فالمعارك ما زالت ضبابية. لا تفاصيل أكثر حول السيطرة على الجهة الغربية من سبيرني. آخر المعلومات كان هناك اشتباكات في هذه المنطقة وبالتالي بقيت رمادية. أما في الجهة الشمالية تسعى القوات الروسية لمحاولة استعادة السيطرة كما قلت منذ عدة أيام، توسيع سيطرتها في هذه المنطقة. يبدو بعد تجربة روسية في هذه المنطقة في غابات ليمن باتجاه كوبيانسك، إجراء عمليات عسكرية في هذه المنطقة مكشوفة، حيث لا يوجد غابات، لا يوجد تعقيدات، ولكن صعوبة هذا الأمر أن الدبابات والآليات ستكون مكشوفة، الآليات الروسية، وبالتالي ستكون عرضة للصواريخ الحرارية، عرضة للمدفعية الأوكرانية، قد تكون في نفس الوقت سهلة وصعبة. لذلك علينا انتظار ما الذي يجري في هذا المحور، ما الذي سيحصل. هل يحاول الأوكران أو هل يحاول الروس دفع الأوكران لنقل تعزيزاتهم إلى هذه المنطقة حتى لاحقا يهاجموا باتجاه الغابات؟ الحرب تبقى خدعة، الحرب تبقى مفاجآت. لذلك لا يمكننا الحكم حول أي تصرف يحصل، ولا يمكننا توقع ما سيحصل. أحبائي، هذا كان كل شيء حتى مساء هذا اليوم. شكرا لكم لمحبتكم وثقتكم ودعمكم، وأتمنى من حضراتكم أن لا تنسوا الدعم المادي للقناة. هذه القناة مستمرة بدعمكم ماديا. التفاصيل موجودة في الوصف الخاص بالفيديو، أو يمكنكم سؤالي في التعليقات حول طريقة الدعم المادي لاستمرار هذا المحتوى دوما. أحبائي، شكرا لكم مجددا، شكرا لوقتكم، وإلى اللقاء بفيديو آخر.